الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين ناصر الدين البشير النذير وعلى آله وأصحابه الغر الميامين أجمعين. أما بعد، فيا إخوتي وددت أن ألقي على مسامعكم خطبة حول أهمية العربية. فلا شك أن للعربية منزلة عظيمة ومكانة مرموقة في حياة البشرية، وهي لغة القرآن والدين، لأن الله تبارك وتعالى أنزل كتابه العزيز بالعربية وجعلها مقدسة عند المسلمين، إشارة إلى قول عمر رضي الله عنه: تعلموا العربية فإنها تثبت العقل وتزيد في المروءة. مكانة سامية ومنزلة مرموقة. فيا معشر المسلمين وإخوتي في الإسلام، لا شك أن لغتنا في العربية العربية هي سيدة اللغات، وهي أجمل وأرقى وأعظم لغة في العالم على الإطلاق، فلا تعادلها أي لغة أخرى في الدقة والروعة والجمال، وهي لغة الأدب والعلم. عز وجل أن تكون كتابها الكريم الذي خاطب به البشرية جمعا. فيا معشر المسلمين، ليس العرب وحدهم المطالبون بالحفاظ عليها وتعلمها، وإنما المسلمون جميعا. اللغة العربية، إن العربية بحر زاخر من الألفاظ والمعاني والتراكيب، فهي أوسع لغات العالم، ويقول اللغة العربية